سلام امهات، اليوم جبت لكم وصفة بزاف خفيفة غير بالخضار، بدون دجاج بدون لحم. نبداو الوصفة تاعنا على بركة الله. في مقلة ولا في طاجين كيما تحبوا نديرو شوية زيت، نرابيو ثلاث حبات طماطم كبيرة كيما راكم تشوفوا، نديروها في المقلة تاعنا ولا الطاجين، نزيدو لهم 4 سنينات توم ونخلط جيدا ونخلوهم يتقلاو على نار هادئة. السر تاع الطبخة تاعنا هنا التقلية. نزيدو لهم شوية فلفل اسود، شوية كروية، شوية كمون، حبيتو ديروا راس الحانوت تاعكم كيما حبيتو. نزيدو لهم ملح، نملحوها ونخلطوا الكل ونخلوها مدة نصف ساعة وهي تتقلى على الخفيف. زيدوا لها نص كاس ماء وملعقة تاع طماطم مصبرة ونخلط جيدا. هنايا بعد ما تقلت لنا مدة نصف ساعة نزيدوا لها الخضر تاعنا اللي هي courgettes 2 حبات قليتهم مع 3 حبات باذنجان تاني مقليين، كذلك 2 حبات بطاطا قطعتهم قطع صغيرة وقليتهم كيما راكم تشوفوا. هنا درت كل الخضر تاعنا في هذيك la sauce ونقلبها جيدا باش تدخل كامل هذيك la sauce في الخضر اللي عندنا. نخلوها تتجمر مدة 10 دقائق فقط، ونرشوها برشة معدنوس تزيد لها ذوق وبنة خاصة. وجربوها ما راحش تندموا لأنه خفيفة وما تاخدش وقت بزاف وصحية لأنه فيها خضر. أنا هنا رحت نحط روحي وندوقها، جات ما شاء الله بنينة، ما تفهموها تكتوكة، ما تفهموها مدربل، ما تفهموها والو، mais البنة top. ننصحكم تجربوها. إذا عجبتكم الوصفة وطريقتي ديروا لي j'aime، متابعة، ما تنسونيش باش يلحقوكم مزيد من الوصفات. نلتقي إن شاء الله في وصفات جديدة. سلام.